السلام عليكم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله الله ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا. إخوتي في الله، إنه لشرف كبير لي أن أقف الآن بين أيديكم في رحاب الجامعة لإلقاء كلمة المتواضعة تحت عنوان كلمة لا إله إلا الله معناها ومقتضاها. إنه موضوع يحتاج إلى رفقة طويلة، ولكني أريد أن أقتصر على حديث وجيز عنه. أيها المستمعون الأكارم، إن الركن الأول من أركان الإسلام هو الشهادتان: الشهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمدا رسول الله. وهذا الركن هو الأساس الذي تقوم عليه بقية الأركان وتبنى عليه جميع أحكام الشريعة الإسلامية. فإن كان هذا الأساس سليما قويا استقامت جميع الأعمال وكانت مقبولة عند الله تعالى. وإن اختل هذا الأساس فسدت جميع الأعمال وصارت هباء منثورا وصارت كسراب بقية يحسبها الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجدوا شيء، وصارت كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، صارت تعبا على صاحبها في الدنيا حسرة وخسارة يوم القيامة. إن الشهادتين أيها السادة لهما معنى ولهما مقتضى، ولا بد للناطق أن يعرف ذلك المعنى ويأمر بذلك المقتضى وإلا فإنه لا ينفعه مجرد التلفظ بهما. فمعنى شهادة أن لا إله إلا الله الإقرار بأنه لا يستحق العبادة إلا الله، وأن كل معبود سواه باطل، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ومقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن نفرد الله بالعبادة فلا نعبد معه أحد. فإذا قلنا نشهد أن لا إله إلا الله فقد أعلنا البراءة من كل معبود سوى الله والتزمنا بعبادة الله وحده وفعل ما أمر به وترك ما نهى عنه. قال النبي صلى الله عليه وسلم للمشركين: قولوا لا إله إلا الله. فهموا أن يطلب منهم بعبادة الله وحده وترك عبادة الأصنام. فامتنعوا من أن يقولوا هذه الكلمة واستنكروها وقالوا: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم ما إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة إن هذا إلا اختلاف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.